السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومتهنيين يا رب. سمحوا لي على الصوت، شوية تعبانة، مريضه la grippe، بعيد شر عليكم البنات. جبت لكم des modèles هايلين. شوفوا لي القفطان هذا، جاي قفطان style وهراني، من الفوق بستر، جاي في القطيفة الهواء بالحزام، les manches مسمسمين. البنات هايل، موديل جديد. عندك عرس في الخريف هذا ولا في الشتاء، يصلح لك. شوفوا لي الجبة هذه في ال daim japonaise، من الفوق هايلة مسمسمة على les côtés، جبة تهبل البنات. الموديل هذا style قبايلي. شوفوا لي الحطة، les manches، هذا جاي في ال satin royal بال rose blanc sale، une robe. جاي طرز على الرقبة على الثارة. شوفوا لي la robe هذه ف l'organza البنات، style ها يهبل، عراسي، تصلح حتى للخطوبة تاع العرايس. عندك عقد ولا عندك حفلة خطوبة تصلح لك في البوردو. كما قلت لكم البنات l'organza سنة دايرة حالة. هذا في ال vert، les manches تاعها هايلين. تجي large. الموديل اللي بعدو البنات في القطيفة، كاميزورة style هايل نتاع البنوتات. شوفوا لي في ال noir في الاحمر هايلة. الموديل هذا حتى هو قطيفة الهواء، قفطان روعة تحفة البنات. شوفوا لي جاي قصيف، قطيفة الهواء المحجرة بالحزام، تجي simple، البهت تاعها كامل في القماش. الموديل اللي بعدو جبه حتى هو في japonaise، هذا طعمار البنات، سمسم و les strass. شوفوا الظهر، les manches يجي ب croisé. الموديل اللي بعدو يجي قفطان بنوتي بال dentelle simple، بال galon من القدام، حزام، يصلح البنات، يصلح في الخريف، يصلح في الصيف. موديل هايل تلبسيه في اي وقت. الموديل اللي بعدو البنات حتى هو في ال daim، في الثقيل، une robe شغل جبة جاية مطروزة بالشقة. الموديل هذا البنات، كراكو ولا une robe شغل كاميزورة، هايل، يجي طرز باهي. الموديل اللي بعدو البنات une robe حتى هي princesse، les manches يجيو طوال طرز. الموديل هذا ثاني جبة عراسي، البهت تاعها في القماش حطة. شوفوا لي يجي مريوحات، les manches يجيو في simple. même هذه البنات حتى هي في ال daim japonaise، طرز قطيفة ديما في القطيفة. الجبة هذه ثاني حتى هي مطروزة، شوفوا ب les couleurs من القدام، هذه هايلة البنات، style ها باهي مشارجية. une robe هذه ثاني حتى هي طرز ديما في ال daim في الثقيل، ماشيين البنات الخريف ولا الشتاء، توجدوا للعراس ان شاء الله، ربي يصلح الكامل البنات، العقوبة الباقيين ان شاء الله. شوفوا لي ثاني هذه simple بال galon بالحزام هايلة، جاية في القماش. هذه في الكراب البنات. هذه البنات كمخة، قندورة كمخة، جاية بال galon، العفو بال gros fil، طرز بال gros fil، مريوحات، les manches جايين فولار بالشقة عراسي. هذه البنات simple حتى هي les strass. هذه بال gros fil حتى هي قندورة ثقيلة في الساتان، جاية في الساتان بنات، مشارجية عالثفارة عالرقبة، هايلة. هذه البنات خفيفة، une robe عالراسي تاع الوقت هذا، خفيفة مناسبة خفيفة، جاية في ال rose، la couleur بنوتي تهبل. نتمنى البنات les modèles كامل يعجبوكم وتلقاو الموديل اللي يخرج عليكم تخيطوا عليه ولا تكومونديو. شوفوا البنات هذا ثاني simple، les manches بال foulard، حزام simple تاع وقت هذا في الساتان، جايب الشقة. شوفوا لي التحفة هذه عباية في ال satin royal تاع الموديل هذا. شوفوا في ال rose في ال noir. البنات ما تنساوش تشتركوا في القناة وتخليوا لي آرائكم والموديلات أخرى وفيديو آخر إن شاء الله. bye bye.